مسا سترايكرز. لو انت جاي بتتفرج على الفيديو ومستني ان احنا مثلا نطبطب على اللعيبه وكده، فاحب اقول لك ان لا، ما تتفرجش على الفيديو. النهارده انت بتتكلم في ضياع الدوري بشكل شبه رسمي، وان هو يروح بقى للزمالك او بيراميدز او ايا كان النادي اللي هياخد الدوري، بس بتتكلم على لعيبه. ما بنتكلم بقى بصراحة بقى يا جماعة، بقى انت ولا مدير فني واقف على الخط ولا فاهم هو بيعمل ايه. يعني كنا عمالين نعدي الفترة اللي فاتت تقول لك اصل اللعيبة بتوصل لحد الجون وما بتفنش، اصل المشكلة عندنا في راس الحربة، اصل المشكلة في الإدارة ان هي ما جابتش مهاجم يعوض مثلا وسام ابو علي او ايا كان المهاجم اللي مشي، اصل انت مش عارف، اصل اللعيبة كلها. لا يا عم، اللي عايز يمشي يمشي يا عم. يا عم امام عاشور ما تمشي يا سيدي. عايز تغور ما تغور في داهيه، مش هنحسس على لا مؤاخذه اللعيبه، ما تمشي يا عم. اليو ديانج انت بتعمل ايه اصلا؟ يا جماعه اللي شاف الشوط الاول، اليو ديانج ده راح فالنسيا تعمل ايه انت؟ تعمل ايه ورايح تهبب ايه انت هناك ولا عارف تمسك كوره ولا عارف تنيل حاجه. ماتش ما عملتش هجمات. ايا كان بقى الاستفزازات اللي كانت عماله تحصل من محمد بسام او يعني عمالين تجر اللعيبه متوتره زياده عن اللزوم. حكم اقسم بالله لو اي بني ادم في الدنيا مسك الصفاره وحكم، ما كان هيحكم بالاسلوب المقرف اللي شفناه النهارده ده. اذا كان بقى في ضربه جزاء او مش ضربه جزاء، انا بصراحه ما شفتهاش قوي عشان هي مش باينه قوي، بس اللي انا خدت بالي منه ان ايد اللاعب كده فجت في الكوره، هو مكبره مساحه جسمه، فبالقانون اعرف انها ضربه جزاء. ايه بقى اللي حصل بينه وبين بتاع الفار انا مش عارف بصراحة، بس ده مش هيشيل من الاداء المزري والاداء النتن بتاع اللعيبة. لعيبة كاملة ما في واحد فيهم متوترين وخلاص، هم عايزين يحسسوك ان هم عايزين يجيبوا جول من اول شوط. انت مش متاخر اصلا قبل الدقيقه 40، انت مش متاخر اصلا، عمال تجري تجيب الكوره تحاول تسرع الريتم ومتوتر. وامام عاشور مش جاي طب انت طالب فلوس زياده ليه يعني؟ عملت ايه اصلا عشان كل واحد ياخد فلوس زياده؟ واللي بيتكلم في الاداره، اصل اوضه لبس الاهلي من امتى كان في مشاكل في اوضه لبس الاهلي؟ من امتى كان في مشاكل بين اللعيبه؟ تريزيجيه الوحيد اللي كان عنده حميه وكان الوحيد اللي كان بيتحرك، بس مقابل ده اتفرج على واحد زي فخر لقاي عمل النهارده. اتفرج على سيراميكا كليوباترا وعلي ماهر اللي واقف بره، هو فاهم هو بيعمل ايه. يا جماعه اللي بيحصل دلوقتي ان اي فرقه بتلعب النادي الاهلي بتسيب الكوره، بتسيب له الكوره تقول له خد يا باشا اتفضل الكوره اهي. انت ما بتعرفش تجيب جون اصلا، انت عويل، ما بتعرفش تعمل هجمات، ما بتعرفش توصل للجون، ما بتعرفش تنيل اي حاجه، فخد الكوره اهي وانا هفضل ادافع، هروح بكوره الدفاع المخرم بتاعك ده في كوره ولا اتنين اقدر اجيب جون منهم وخلاص شكرا، افضل واقف ورا وانت اصلا ما بتوصلش. اذا كان بقى باكات مش محمد هاني مش فاهم هو بيعمل ايه اصلا، اذا كان الدفاع كله وحش، مصطفى شوبير، حتى مصطفى شوبير اللي كان في الكره اللي اتشطت عليه من بعد نص الملعب بيصد الكره كده، حضرتك باخد سيلفي عامل الكره كده دخلت جول ولا نيل اي حاجه. باقي اللعيبه كلها يعني انا مش فاكر لحد دلوقتي ان في لعيب عمل اللي عليه. مش شايف اي لعيب من اللعيبه كلها لعب صح، لعب كام كرة صح. حتى زيزو اللي واخد اللي عمال يقول لك 600 مليون، انت بتعمل ايه اصلا في الملعب؟ يا جماعه التيشيرت تقيل على لعيبه في النادي الاهلي. امام عاشور لو عايز تمشي اتفضل، ما حدش قال لك حاجه، اتفضل هات عرض امشي. اليو ديانج اتفضل امشي، هات لعيبه اللي كانوا رجاله، اللي كانوا بيقفوا على الكره رجاله عشان تقدر على الاقل. مفيش خلاص، هو مفيش بطوله، انت طلعت موسم صفري، الاهلي خلاص. اذا كان بقى السوبر وعمالين نسكت الناس ونسكت الجمهور بتاع الزمالك، احنا خدنا سوبر ومش سوبر، احنا ما بنحسبش السوبر ده. دوري ابطال افريقيا طلعت من الترجي في صوره مهلهله من الترجي، لو انا و10 لعيبه تانيين هنكسب الترجي اصلا باداء مزري. جيت الدوري زي ما انت شايف مدير فني اصلا عمال يجيب اللوم على اي حد غير المدير الفني. طب انت ما عملتش اي جمل، ما فيش اي صوره واضحه. ف حاجه في منتهى العبث وحاجه في منتهى القرف. على ما نشوف بقى، استنوا بقى بعد ماتش ريال مدريد على ما نشوف ريال مدريد هتعمل ايه هي كمان.